أيا يا سيدي، دبارة اليوم هي مرقة جلبانة، نودكم ولا نشهيكم، واللي تطلب منا القضية هذية. شدوا عندكم رطيل اللحم علوش، عليه كيلو ونص جلبانة وبصلة صغيرة، زيت وشوية معدنوس، مغرفة كبيرة طماطم معجونة، ونص مغرفة هريسة عربي وفلفل زينة، وما ننساوش الملح وفلفل الأكحل. نبداو نقصوا اللحم متاعنا تريفات، نفوحوه بشاشة ملح وفلفل أكحل، نقليوه في الزيت والبصل بعد ما نكونوا قصيناه جيد. من بعد نزيدوا عليه الطماطم المعجونة والهريسة العربي والفلفل زينة، ونمرقوهم بالماء، نخليوهم يطيبوا على نار هادية حكاك حكاية ساعة. من بعد نرميو جلبانتنا كي تطيب هي واللحم، نسقطو قرين ولا زوز فلفل أخضر.